السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه يا حبايب قلبي؟ وحشتوني كتير. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. النهارده بقى هنعمل ايه؟ هنعمل اكل كل البيوت المصرية، صينية بطاطس بالفراخ ورز بشعرية. بس احنا نعملها النهارده بحركة جديدة شوية. كنا الاول زمان كنا بنحط البطاطس وبعدين نسلق الفراخ لوحديها وبعدين نرجع نحط بعد ما تاخد غلوتين نحط البطاطس الفراخ على البطاطس. دلوقتي هنعمله كله مع بعضه. حطينا صينيه حلوه كده على البوتاجاز وكنا غاسلين الفراخ كويس ورحنا عاملين لها زي صدمه كده. بعد ما صدمناها قلت لها اشتركي في قناه ام سما، اشتركت انت وهي. المهم وبعدين هنحط معلقه ملح ومعلقه فلفل اسمر. الفلفل الاسمر في اي حاجه اصلا بيطعمها، بس ما كتريش منه عشان هو حامل وانتوا ما بتحبوش الاكل يكون حامل شويه. وبعدين هنروح نازلين هنقلبهم، هنشوحها الناحيه دي شويه والناحيه دي شويه كاننا بنسويها على نار هاديه، بس عشان خاطر ايه الصدمه دي لما نحط عليها البطاطس ونحط عليها الصلصه الفرخه معانا ما تتهريش، تبقى ماسكه الفرخه ماسكه نفسها كده. ادينا بنقلبها هنا، هنقلبها هنا وهنقلبها هنا. بعد ما قلبناها هنروح عاملين ايه كمان؟ هنكون طبعا مقشرين البطاطس ومجهزين البصله، هنروح حاطين عليها كمان البصله. بس الاول لا، تعالي على الجنب التاني هنروح عاملين بقى ايه؟ حبه رز بشعريه. يا سلام على الجمال. في حد بيحب بقى الرز اللي هو واحده بواحده ولا كله زي بيحب رز بشعريه؟ المهم قلبنا الشعريه تقلبتين، اوعى تنزل فراخ لحسن الموضوع يروح في حته تاني. مش هتبقى فراخ، مش هتبقى صينيه بطاطس، هتبقى فراخ مشويه. المهم هنقلبها وبعدين بقى هنرجع نبص تاني على الشعريه بتاعتنا. يعني هيكون معاكي ايد هنا وايد هنا، اوعي تسعي عن حاجه فيهم. وتصلي على النبي كده طبعا وانتي واقفه في المطبخ، ولو في حاجه قدامك في المطبخ اعمليها. طبعا ما المطبخ ده يعني مملكتك، يعني انتي اللي حره فيه. يعني انتي اي حاجه بتعمليها في المطبخ ده بتبقى بتاعتك انتي، بتحسي ان دي حاجه بتاعتك الخاصه بقى. قلبنا الرز، هننزل عليه بالرز. هو غسلنا الرز كويس وصفيناه والشعريه بقت لونها ذهبي كده حلو، هنروح حاطينها عليه. انا عامه عيالي بيحبوا الرز الابيض، مش فاهمه ليه انا ما بحبوش خالص، بحب الرز بشعريه. وبعدين بقى قلبناه هنا. استني انت وهي بقى مستنيه ايه؟ صلى على النبي، صلى على النبي كمان مره. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. حطينا بقى ايه؟ قطعنا بصلتين حلوين ورحنا مشوحينهم معاه من غير ولا ملح ولا زيت. هي اصلا الفراخ بتنزل لما احنا عملنا لها صدمه الجلد بتاعها نزل الدهن اللي فيه او يعني السمنه اللي نزلت منه. بصوا هنقلبها بس تقلبتين، وبعد ما نقلبها كده هنكون طبعا مجهزين كمان البطاطس نشوحها معاه. قلبناه كويس اهو ونزلنا بالبطاطس. هنقلبها برضو تقلبتين تحسي ان كل حاجه كده ايه بتندمج مع بعضها. يعني البطاطس بتندمج مع البصل مع الفراخ، كل ده بيندمج مع بعض. محدش يقول الفراخ كده نيه البطاطس هيبقى طعمها وحش. لا، احنا الفراخ عملنا لها صدمه في الاول فمسكت نفسها، ولو فيها اي حاجه جواها ولا اي حاجه خلاص مش هتخرج منها تمام كده. هنقلبهم مع بعض كويس تقلبتين حلوين، هنشوحها شويه يعني. وبعد ما شوحناها هنكون عاملين بقى شفشه قوطه محترم ونروح حاطينه. القوطه معايا بتبقى لونها محمره كده، واحط لها يعني ايه سن بنجرايه صغيره منها بتغذي العيال، وطبعا بتظبط الانيميا، ومنها بتدي الاكل طعم حلو ولون كمان. مش بتبقي محتاجه بقى ولا بابريكا ولا اي حاجه، هي منها فيها. ادينا كده بص الفراخ هتاخد غلوتين، العيشه بتدن الله اكبر. هنحط البهارات بتاعتنا ونسيبها بقى ايه تاخد وتدي مع نفسها كده على البوتاجاز. والملح خدوا بالكم احنا حاطين في الاول برضو ملح بس مش مكترين الملح، يعني حاولي على قد ما تقدري الملح بتاعك ما يكونش كتير. هنقلبها بص ايه بنحاول نخلي الفراخ تنزل جوه في الصلصه. على البوتاجاز العين التانية بقى ما نسيناش طبعا الرز، كنا مهديين عليه عشان برضو يندمج مع الرز بالشعريه. هنروح بقى حاطين عليه دلوقتي دي مرقه دجاج فوريه، بس انا بجيبها سايبه عشان طبعا المقاطعه. ففي بقى منتجات مصريه بتبقى مرقه دجاج فوريه كده بس بتبقى سايبه كده، بجيبها بدل مكان فاين فود. حطيت معلقه ماجي وحطيت ملح وحطيت ورقه لورا، ورقه واحده بس بتطعمه كده، ما كترتش منها. بس خدي بالك وانت بتفضي الرز انك تشيلي تفتكري انت حاطه كام ورقه عشان خاطر ما يجيش في بق عيالك او في بقك، يعني مش محبب اصلا. نزلنا عليه بالميه ورحنا مغطيين عليه. بص كده الثانيه ما تغطيش عليه على طول، اول لما ياخد غلوه والتانيه وبعدين روحي ايه مغطيه عليه. تنزليش من اول ما تدلقي الميه على طول تغطيه. ودي الفراخ بتاعتنا اهي، بصوا الجمال.
بصوا هي كده اصلا تحفه الشكل اصلا يا جماعه، والريحه ما شاء الله، اللهم بارك. هندخلها بقى في الميكروويف، تدي بقى وش كده، وتكرمل الفراخ من على الوش بتاعها. البطاطس بتاعتنا بقت دايبه جدا واستوت وبقت جميله، والرز كمان استوى اهو. بصوا بقى الجمال، بصوا بقى نفضيها مع بعض. بصوا ادي الرز بشعريه وادي الفراخ، اكل كل البيوت المصريه، مفيش حد طبعا بيختلف عليها. وده طبق بتنجان بغنون ظبطناه وحطينا عليه الطحينه، حاجه تاني. لو انتي بقى اول مره تشوفيني اشتركي في القناه ودوسيلي لايك، واشوفكم على خير ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله.